واحد بس قبل ما نخرج يعني لانه ناس كتير هسمح لك بسؤال واحد. اتفضل. ارجوك استحملني في السؤال ده، واكيد اتسال لك كتير، وده مش سؤال بوقت، بس انا حاطه من حمدين برضو ان هو ممكن يعلق عليه. ناس كتير حتى بعتلي، انا ممكن اوريك المسجات يعني لو عايز تحب تشوف. انا مصدقك انه انا ازاي ارشح حد يبقى رئيس جمهوريه وهو تم الحكم عليه في قضيه تزوير. تمام، جميل جدا. خلص السؤال. اولا انا لدي كلام كثير عن التزوير، وانا الحقيقه عايز اعترف لكم يا جماعه، انا اللي زورت كل الاستفتاءات اللي اتعملت في مصر، انا اللي زورت كل الانتخابات اللي اتعملت في مصر، انا اللي زورت اراده الشعب في مصر، انا اللي اهنت هذا الشعب بتزوير كل الانتخابات بدءا من العمد اللي صدروا حق الانتخاب عندهم للعمداء في الكليات. يا سيدي الفاضل، الحديث عن المزورين ده حديث يقولوا او يوجه للناس ثانيين. معلوم ان القانون بتاع قانون الاحزاب بيتكلم عن 50 توكيل، وهذا الشرط الحقيقه كان متوفر لدينا، اللي احنا مقدمين 5200 توكيل. ما اعرفش ايه الحكمه ان احنا نزور 100 توكيل ولا 200 توكيل. لا انا كمواطن لا دكتور ايمن انت قلت لي مش هتقاطعني ولا دكتور ايمن، ولا هتقاطع. انا عندي حكم قضاء، انا بس بسالك السؤال، في حكم قضاء جه؟ طيب في قاضي؟ اتفضل. اديني وقتي اتفضل. هنديك هذا اولا. ثانيا الحقيقه احنا تعرضنا لظروف غير طبيعيه اسفرت ان انا بعد ما حللت ثانيا باسابيع حللت في السجن ل4 سنوات. عايز اقول لك ده ليس معناه ادانه، احنا عندنا اجراءات قانونيه هنفاجئ الناس بيها، وانا عايز اقول لك ان في احد سبل الطعن على الاحكام وهو التماس اعاده النظر، وفي حالات وجوبا لازم يقبل، وخلي بالك من الكلام ده لاني اول مره اقوله، وانا بقول عندي اسرار، انا باكشف عن بعض الاسرار اهو. وجوبا لازم يقبل الالتماس في حالات بعينها منصوص عليها في القانون. لدينا احد هذه الحالات وسيقدم في توقيته، وسنعود الى النقطه اللي ما يبقاش فيها فرصه لهذا الكلام اللي اتعمل او لفقت هذه القضيه عشان يتقال. وانا عايز اقول لك الناس كلها في مصر عارفه الحقيقه، ما هيش مستخبيه، الناس في العالم كلها عارفه. قدامك شهور قليله عشان ده يحصل كله. لا ما تقلقش، احنا في الوقت المناسب. لا ثانيه واحده يا استاذ عمرو، ثانيه واحده. السؤال اللي بيجي لك بالشكل ده انا بس عايز اقول له ادعوك لزياره الى باكستان خلال الاسبوع اللي فات. اقرا كده اللي بيتكتب عن باكستان. رئيس زرداري اللي هو لسه خارج من السجن برضه من سنه و3 4 اشهر في قضايا بقى الحقيقه ابشع بكثير واتهامات لكن كانت ملفقه. هو النهارده اللي عدل 80 ماده من الدستور الباكستاني في تعديل من اروع ما يمكن بينقلها الى دوله بعد اذنك تركيا. خلاص مفهوم يعني القصه مش اختراع يعني. مفهوم. حمدين نفس النقطه، رايك انت في الحكايه دي ان رئيسا كان عنده قضيه كذا؟ انا ارجو ان يتمكن المصريين جميعا بما فيهم الاخ ايمن من الحصول على حقوقهم. اذا كان في حكم قضائي صادر ضده فانا ارحب بما قالوا وادعو لاستكماله، ان ينقضوا عبر القضاء ويلغي من عن نفسه هذا الحاجز او هذا الاتهام. ولو ما اتناقضش في الاخر احنا بنتعامل مع احكام قضائيه، قد يكون لنا وجهه نظر في السياق اللي صدرت فيها، لكن لا ايمن ولا حمدين ولا عمرو يقدر يتعالى على ان في حكم قضائي، لكن هذا القضاء نفسه هو الذي يعطينا الحق في ان نصحح هذا الموقف باحكام قضائيه. ده ما اريد ان اوضحه. ما يقوله الدكتور ايمن لا يعني انه لا يحترم الحكم بغض النظر عن رايه فيه، لكن ما هو مفهوم منه وادعو الاستمرار فيه ان هو بالقانون سينقض هذا الحكم وسيلغيه. اظن احنا دلوقتي عندنا كلمات نهائيه. لا معلش، في توضيح مهم جدا. 30 ثانيه. احنا لا نتحدث، لا مش 30 ثانيه، دقيقه من فضلك. احنا لا نتحدث عن حكم قضائي، حكم قضائي متنفذ. انت عايز ايه؟ انت بتتكلم عن نص عجيب جدا بيقول لك عطله 5 سنين. ايه الحكمه منه؟ هذا النص مطعون بدستوريته، هذا النص ساقط والساقط لا يعود ولا مناقشه فيه، واحنا قادرين ان نخوض هذه المعركه القانونيه. مساله الاحكام احنا التزمنا بتنفيذ الحكم، وانا هربت عملت زي مش عارف مين ولا مين وهربت؟ ما انا واجهت الواقع بكل مرارته وبكل قسوته ودفعت اغلى ثمن. النهارده انت بتدفعنا ثمن بناء على ايه؟ ايه ازدواجيه العقوبه دي؟ وبعدين سؤال اخير يا عمرو، والسؤال ده انا بوجهه ليك وللراي العام. هل مصلحه مصر ان انت تحجب ده بدعوى انه كذا وده لانه كذا وده لانه كذا؟ ولا يا اخي ما تيجي نحتكر من صندوق انتخابات ازاز وشفاف ونضيف وخلي الناس تقول ايمن نور ده اوحش واحد في مصر جميل او احسن واحد في مصر. جميل. كلمات نهائيه. اتفضل استاذ احمدي اتفضل. انا بدعو كل الذين لديهم اشواق مشروعه للتغيير في مصر انهم يحطوا ايديهم في مهمه التغيير. التغيير لن يتم
بحواراتنا هذه ولا ببيانات النخبة ولا عبر المرشحين الرئاسيين، مع احترامنا لأنفسنا. التغيير هيتم بالجماهير. إذا المصري حاسس إن له حق في البلد دي هو محروم منه، أنا أراهن على إن المصريين قادرين إنهم ياخدوا حقهم بحركة سلمية مدنية جادة فيها ملايين المصريين. إذا خرج هؤلاء الملايين وعبروا عن إرادتهم، مصر هتتغير. دكتور أيمن، كلمة نهائية، اتفضل. الحقيقة أنا بدعو لمشروع إصلاحي يبدأ بالتغيير. إحنا كإصلاحيين كنا دايما نقول الإصلاح ثم التغيير. احنا بنقول النهاردة لا أمل في مصر إلا التغيير، لأن الأوضاع القائمة لن يمكن معها أي إصلاح الأحوال. أنا بدعو كل مصري يحب هذا الوطن خارج هذا الوطن أو داخل هذا الوطن أن يشارك بشكل حقيقي في دفع مسيرة التغيير. قلت جملة وهكررها: ليس مهما لو نلقت، لكن المهم أن يكون قادر على اصطياد الفئران. احنا النهاردة مش مهم دكتور بلدي أو أيمن نور أو حمدين صباحي، المهم أن نقضي على الفئران. وقتنا خلص، وفي اولى مناظرات الرئاسه والحمد لله قدرنا ان احنا يعني نلم الموضوع بالاوقات المحدده، ويمكن في الايام القادمه ممكن نشوف نفس الشخصيات في برامج تفصيليه. الناس كتير بتسال طب هيعملوا ايه في التعليم، هيعملوا ايه في الصحه، هيعملوا ايه في كذا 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 كذا. هيكون بقى في برامج تفصيليه نقعد نسمع الناس كيف ترى مستقبل مصر، ودي بدايه من القاهره اليوم. بشكركم شكرا جزيلا، وغدا حلقه جديده من القاهره اليوم. ارجوكم ابقوا معنا.